وليش كباب لينك ما عامل عروض؟ مين قال لك انه كباب لينك ما عم يعمل عروض؟ والله شو ما حكيت لنا شو العروض؟ هلا بفرجيكي شو هن. كباب لينك رجع بعروضه القوية ولمدة أسبوع، وراح يبيع سندويشة كباب الدجاج بس ب 14000. عشقها بيومين، انا ماني بوعي اني انا ضايع وين، كيف عملت هيك؟ ويا عيني على سندويش الشيش طاووق على الفحم، ورح تنباع بس ب 19000. وهي سندويشتين لحم كاش رح تاخذوهم من عند كباب لينك، رح تاخذوا معهم السندويشه الثالثة ببلاش. وجبة مندي مع مشاوي مشكلة، كباب وشيش وجوانح مع لبن أو كولا، وبس ب 50000. وهي وجبة رح تطلبها من عند كباب لينك رح تاخذ معها ضيافة سلطة وكولا وكريم كراميل. ووجبة الأطفال مع كباب لينك شيش أو نجت مع بطاطا وسمون مع عصير مع لعبة متاهة مع بوالين مع تحلاية، وبس 50000. وهي العروض فيكم تطلبوها عنده أو دليفري، لأنه عنده خدمة توصيل لكل أنحاء مدينة دمشق. وكباب لينك عامل العروض لمدة أسبوع، بتنتهي يوم الخميس بتاريخ 20 تشرين الثاني.